سبحان مغير الأحوال ومبدل البراميل المتفجرة العمياء الغبية بالورود والتبريكات والألوان الزاهية الجميلة دمشق. سبحان من أحيانا لذكراها. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الجديد على قناتكم قناة العالم 24. قبل أن نبدأ اشتركوا في القناة، فعلوا زر الجرس للتوصل بكل جديدنا. اليوم الجيش السوري يزعزع أذناب إيران في لبنان. الجيش السوري يشن هجوما على أذناب إيران ويهدد بالمزيد، وكان قد اتهم الجيش أو وزارة الدفاع السورية يوم الأحد بأن حزب الله التابع لإيران خطف وقتل 3 من عناصره حال الحدود مع دولة لبنان. فيما كانت قد نقلت وكالة الأنباء السورية المسماة سانا عن المكتب الإعلامي في وزارة الدفاع بأن مجموعة من ميليشيات حزب الله التابعة لإيران تقوم عبر كمين بخطف 3 من عناصر الجيش العربي السوري على الحدود السورية اللبنانية قرب سد زيتة غرب حمص، قبل أن تقتادهم للأراضي اللبنانية وتقوم بتصفيتهم تصفية ميدانية. فأعزائي المتابعين، شاهدوا هذا الفيديو واتركوا لي آراءكم تحت في صندوق التعليقات. محررة عزيزة أبية عصية. من الأمس وأنا أفكر أن أكتب عن أروع محافظة سورية ثورية، فكلما أتت في مخيلتي واحدة قفزت الثانية وقالت وأنا من درعا إلى حمص إلى دمشق إلى حلب إلى حماة إلى دير الزور وكل المحافظات السورية. ولكن سأبوح لكم مشاهدينا، إدلب في قلبي لها حبة مسك زيادة بل أكثر، لأنها خضراء من الأساس. إذن مشاهدينا الكرام، حياكم الله وأهلا ومرحبا بكم معنا في هذه الحلقة الجديدة من برنامج سوريا الآن. قالت وزارة الدفاع السورية إن مسلحين من حزب الله اللبناني عبروا الحدود في ريف حمص وقتلوا من أفراد الجيش 3 من أفراد الجيش السوري. وأفاد مصدر أمني سوري لوسيلة إعلام عربية مساء اليوم أن اشتباكات تدور على الحدود اللبنانية بين قوات من وزارة الدفاع السورية ومسلحين لبنانيين. في وقت سابق اليوم نقلت وسائل الإعلام اللبنانية عن مديرية الإعلام في مدينة حمص السورية أن ميليشيا حزب الله توغلت داخل الحدود السورية وقتلت 3 مقاتلين تابعين لوزارة الدفاع السورية، عملت على سحب جثثهم إلى داخل الحدود اللبنانية. معنا عبر سكايب الخبير العسكري والاستراتيجي العقيد أحمد حمادة. أهلا ومرحبا بكم سيادة العقيد معنا في هذه الحلقة. حياك الله. حياكم الله. أبدأ معكم، يعني كيف تابعتم هذا الحدث الذي ربما ستكون تداعياته خطيرة على مستوى العلاقات ربما بين الدولتين؟ للأسف الشديد لا يزال حزب الله لديه إمكانيات في تجاوز الحدود وعدم مراقبة الجيش اللبناني لحزب الله. ولن ننسى الاشتباكات التي حدثت في الشهر الماضي المدعومة من قبل حزب الله، المدعوم طبعا من قبل إيران، بين مهربين مخدرات مهربين الأسلحة في منطقة القصير في تلك المنطقة. اليوم عبرت قوات لحزب الله من قرية القصر إلى داخل الحدود السورية وقتلت 3 جنود من الفرقة 103 التابعة للجيش السوري وبدم بارد. يعني أحدهم كما رأينا أحد الفيديوهات تم ضربه في الحجارة حتى استشهد، وهذه عملية جريمة حرب يقوم بها حزب الله المدعوم من إيران. لذلك يرى دائما حزب الله يحاول التصعيد عبر الحدود، وكانت هذه المنطقة حكرا عليه، سلمه إياه نظام الأسد في تلك المنطقة، أقام فيها مناطق صناعية، مناطق لتهريب الكبتاجون والأسلحة ومستودعات وصناعة الممنوعات بشكل كبير. اليوم مع دخول الجيش السوري إلى تلك المنطقة أصبح هدفا لكمائن حزب الله ولاعتداءات حزب الله. لذلك اليوم الجيش السوري دفع بتعزيزات عديدة، وهناك اشتباكات حاليا في تلك المنطقة ما بين الجيش السوري وما بين المجموعات التابعة لحزب الله في تلك المنطقة. كيف سيكون الرد السوري تجاه هذا التجاوز برأيكم؟
أتوقع بأن يبذل اليوم الجيش اللبناني والجيش السوري لاحتواء هذه الحادثة، ولكن لا أتوقع بأن الجيش السوري سيصمت طويلا أمام هذه الاعتداءات التي يقوم بها حزب الله في تلك المنطقة، رغم أن الجيش اللبناني استطاع أن يسلم جثث 3 جنود الذين استشهدوا اليوم إلى الجيش السوري، ولكن إذا لم يكن هناك رادعا لحزب الله وترسيم حدود أو الجيش اللبناني يمنع قوات حزب الله من تجاوز الحدود والاعتداءات على الجيش السوري، فأتوقع بأن الأمر يحتاج إلى معالجة ميدانية، والجيش السوري لديه الإمكانيات القادرة، ورأينا في الشهر الماضي كيف استطاع كبح جماح عصابات مهربي المخدرات من آل جعفر وآل زعيتر وكذلك من حزب الله في تلك المنطقة. لذلك الاشتباكات اليوم تدور، وربما دائما الأمور الكبيرة تبدأ يعني عظيم النار يبدأ من مستصغر الشرر. طيب سيادة العقيد، قبل قليل الصحفي قتيبة ياسين كتب تغريدة قال فيها وزارة الدفاع السورية للجزيرة مسلحون من حزب الله عبروا الحدود في ريف حمص وقتلوا 3 من أفراد الجيش السوري. ما لم تنقله الجزيرة أنه تم إعدامهم رجما بالحجارة حتى الموت. هذا حدث يجب أن يكون ما قبله ليس كما بعده. هذا حدث يجب أن يغير وجه لبنان إلى الأبد. أنا أوان إنهاء وجود هذه العصابة. سيادة العقيد، كيف تعلق على هذه التغريدة؟ يعني اليوم المسؤول ليس فقط الجيش السوري من أجل ردع العدوان على هؤلاء الجنود الأبرياء في تلك المنطقة الذين يقومون بمهمتهم العسكرية ومهمتهم الأخلاقية في تلك المنطقة، ولكن اليوم الجيش اللبناني والشرطة اللبنانية والمخابرات اللبنانية هي المعنية، لأن هذه ليس فقط اعتداء ويعني اجتياز الحدود، بل هي جريمة حرب كاملة الأركان يقوم فيها عناصر من حزب الله تجاه توتير أولا الأوضاع مع دولة شقيقة ودولة جارة، وكذلك عبور الحدود، وكذلك قتل جنود سوريين بدم بارد بعملية تعذيب بالحجارة حتى الموت. هذه العملية تتطلب بالفعل إجراءات يعني من أعلى الحكومة، من الرئيس جوزيف عون، من رئيس الحكومة تمام إسلام، من رئيس جهاز الأمن، من الجميع إلقاء القبض على هؤلاء وتقديمهم للمحاكمة في جريمة حرب، وهذا ربما يعني يبرد الحدود في تلك المنطقة حاليا. نعم. بالنسبة لحزب الله اللبناني، يعني هل يعني هناك مخطط يخططه لسوريا، خاصة أننا تابعنا جميعنا أحداث الساحل وكيف كانت مخططة من عدة دول؟ يعني حزب الله اللبناني وإيران وأولئك الذين خسروا الحرب في سوريا يحاولون إثارة المشاكل ويعني تهييج المجتمع السوري، أو يعني بداية حرب أهلية، هكذا يريدون في سوريا. لذلك حزب الله يسعى تهريب الحدود، تهريب الأسلحة عبر الحدود، تهريب الكبتاغون، إدخال عناصر من حزب الله إلى الداخل السوري من أجل العبث وتوتير الأوضاع و يعني تأليب الناس بهذا بشكل عنيف جدا. وكذلك يستخدم حزب الله يعني عدد كبير وهم والميليشيات الإيرانية والعراقية يعني منصات تواصل اجتماعي يبثون السموم من خلالها والفبركات الإعلامية من أجل إثارة المجتمع أو تأليب أفراد المجتمع على بعضهم وبث الروح الطائفية بين الشعب السوري. إذن هذا ما يفعله حزب الله اليوم. أصبح حزب الله ليس فقط يهدد الداخل اللبناني، بل يهدد المحيط ويهدد دولة جارة. يريدون أن تكون العلاقات متينة وجيدة وتختلف عن العلاقات التي كانت سائدة مع سوريا سابقا في ظل حكم الأسد الأب والابن. هذا ما قاله رئيس الوزراء اللبناني، رئيس الجمهورية وباقي الأعضاء. إذا أرادوا بالفعل أن تكون هناك علاقات متينة وجيدة ومتكافئة بين سوريا ولبنان، فعليهم ردع حزب الله وعصابات حزب الله ومنعهم من تجاوز الحدود والاعتداء على الدولة السورية. جميل جدا. أريد أن أنقل لو سمحت لي بعض الأخبار العاجلة التي تريدها وكالة سانا الآن.
تقول أن المكتب الإعلامي في وزارة الدفاع في تصريحات خاصة لسنة مجموعة من ميليشيا حزب الله تقوم عبر كمين بخطف 3 عناصر من الجيش العربي السوري على الحدود السورية اللبنانية قرب سد زيتا غرب حمص قبل أن تقتادهم للأراضي اللبنانية، وتقوم بتصفيتهم تصفية ميدانية. هذا مصدر بسانة ذكرته عن المكتب الإعلامي لوزارة الدفاع السورية، وتقول ستتخذ وزارة الدفاع جميع الإجراءات اللازمة بعد هذا التصعيد الخطير من قبل ميليشيا حزب الله. قبل قليل سيادة العقيد، وقبل أن نخرج إلى هذه الحلقة سويا، قرأت على قناة الميادين وتنقل عن قناة الجزيرة أن هذا ادعاء. من يتبين في صحة هذه المعلومة العسكرية عادة؟ طبعا صحة أولا الفيديوهات، التحقيق الميداني، الشهود، كل هذه الأمور هي أو الجثث، فحص الجثث. يعني كيف قتلوا؟ هل قتلوا برصاص؟ الرصاص بعد يعني الطلقة عندما تدخل أي جسم مثلا يتم تقديرها. الخبراء الجنائيون يعرفون هذه الطلقة من أي نوع من السلاح، ما هو البعد بين مطلق النار والضحية. كل هذه الأمور تتضح بهذا الشكل، ما هي الطلقة القاتلة من أين، أو بطريقة أخرى حسب الكدمات، حسب كل هذه الأمور. طبعا الطب الشرعي هو الذي يقدر، وأتوقع بأن الدولة السورية اليوم يعني ربما تطالب بتسليمها هؤلاء المجرمون لمحاكمتهم ضمن سوريا، وربما تكون هناك اتفاقات بهذا الشأن حول هذا الموضوع، لأن هؤلاء جنود يقومون بواجبهم الوطني وحراسة الحدود. تم الاعتداء عليهم من منظومة أو تنظيم إرهابي يسمى حزب الله، وقتلهم بدم بارد. هذا إذا كانت المعلومات تأتي وفق هذا السياق. شكرا جزيلا لكم سيادة العقيد أحمد حمادة، الخبير العسكري والاستراتيجي، لوجودك معنا في هذه الحلقة من برنامج سوريا الآن. مشاهدينا الكرام، سنتوقف مع فاصل قصير جدا، نعود بعده لنواصل الحديث ونحيي معكم يعني هذا الإحياء الهام لذكرى الثورة السورية. لأول مرة لا يوجد بشار الأسد في البلاد، وتحيا على الأراضي السورية وكافة الأراضي السورية. فاصل ثم نواصل. إذن مشاهدينا الكرام، لأول مرة منذ انطلاقها في 15 من آذار 2011، ولا خلاف ربما على التاريخ الذي اختلفوا عليه جميع السوريين، ذكرى الثورة السورية هذه تأتي لأول مرة بعد سقوط نظام بشار الأسد في كانون الأول 2024. سنتابع بعض المشاهد التي تنقل لنا من قلب إدلب. الأحرار يوجهون رسائل الحرية في ذكرى الثورة السورية 14. ونشير إلى أن وزارة الدفاع السورية ردت على هذا التجاوز ويعني جرائم الحرب هذه بقوة. وكان قد أظهر مقطع فيديو جرى تناقله على الشبكات الاجتماعية تعرض أحد الأشخاص للرمي بالحجارة، فيما أشار مستخدمون إلى أنه أحد عناصر الجيش السوري الثلاثة الذين لقوا حتفهم. فيما أوردت الوكالة الوطنية للإعلام في لبنان أن الجيش اللبناني سلم من خلال الصليب الأحمر في لبنان 3 جثث لمقاتلين من سوريا عند نقطة جسيها القاعة الحدودية مع دولة سوريا. ولكن من جانبه نفى حزب الله بشكل قاطع ما يتم تداوله بشأن وجود أي علاقة لحزب الله بالأحداث التي جرت اليوم على الحدود مع سوريا. فيما قالت العلاقات الإعلامية للحزب نفسه في بيان: كما نجدد التأكيد على ما سبق وأعلنا عنه مرارا وتكرارا بأن لا علاقة للحزب بأي أحداث تجري داخل الأراضي السورية الشقيقة. فأنتم أعزائي المتابعين، ما رأيكم في هذه التصريحات؟ وهل لحزب الله أو أذناب إيران كما تسمى في الأفق علاقة بهذا يعني الموضوع؟